لا نوسيون الاخرى اللي نبغي نشرح هي لا نوسيون ديال لي زانترفاس. ياك لي زانترفاس هما بحال لي كلاس جوستومون كيكون كلشي بابليك في لي زانترفاس que ça soit pour les attributs ou bien pour les méthodes. يعني en plus de ça les méthodes كنديفينيوهم sans corps يعني بلا ديتاي دامبليمونطاسيون بلا لي ديتاي اللي كيكونوا اونتر هذوك لي براكيتس. دونك انا باش نقول لو كومبيلاتور جافا ان هاد لا ميثود ديالي راها سون ديتاي خاصني نمونسيوني هاد لو مو كلي ابستراكت خاصني نمونسيوني هاد ابستراكت. داكشي علاش كنلقاوه هنا وكنلقاوه هنا. بالنسبه لي فاريابل او بيان بالنسبه لي زاتريبي كيكونوا قلنا دي كونستانت جلوبال كيكونوا دي كونستانت جلوبال. لي كونستانت في جافا نقدر نريبريزونطيوهم يعني اون يوتيليزون هاد لو مو كلي فاينل. فاينل كتعني ان لا فاريابل او بيان هاد لا تريبي جلوب كيت انيسياليزا اون سول فوا كسا هنا كسا ابري. المهم كيت انيسياليزا اون سول فوا. ستاتيك كتعني بارطاجي بمعنى انه كاع لي كلاس لي غادي امبليمونطيو هاد الانترفاس هذا كما غادي نشوف باغ لا سويت غادي تكون عندهم اون فاريابل جلوب بارطاجي. يعني الا وقع عليها ان شونجمون راه كيوقع في كاع يعني لي كلاس اللي امبليمونطاو هاد الانترفاس بويسكو هاد جلوب الي بارطاجي. دونك علاش عندنا هاد لا ستركتور هادي في الانترفاس؟ حيت لي زانترفاس جينيرالمون اي سون ديديي بور لي لي ديفلوبور ياك. فبحال كان نحدد ليه جوستومون لو طرافاي ا فير بحال كنحدد ليه اون سبيسيفيكاسيون كنقول ليه لا ميثود هادي كتستقبل في لي زونطري والو وما كتروتورني والو. نقدر ناجوتي ليه دي ديتاي اون كومونتير ندوكيمونطي ليه الخدمه افير ياك. نقول ليه مثلا افيشي ان ميساج كونسيرنون كذا. كذلك هنا كنجي كنفهم انني خاصني نامبليمونطي الطريقه ما سوقيش فيها ياك. خاصني نامبليمونطي واحد لا ميثود اللي في لونطري ديالها عندها اون ليست وكتروتورني ان اونتي مفهوم. لا فاريابل علاش بابليك وعلاش بارطاجي وعلاش كونستانت؟ حيت قلنا ان هاد سميتو الانترفاس ديالنا غادي يكون بحال غير واحد لابريك اللي غادي نبازيو عليها باش نديفلوبيو. ف الا كانت برايفت ما غاديش تبان عندنا في سميتو في لي كلاس اللي غادي يجيو امبليمونطيو لنا الانترفاس. فداكشي علاش كتكون بابليك مفهوم. الا درنا برايفت اون انترفاس كيطلع لك اون ايرور كيقول لك ما يمكنش تكون شي حاجه برايفت في اون انترفاس. هذا من جهه. من جهه اخرى الا جيت انا مثلا وما كتبتش هاد لي ديتاي ديال بابليك وابستراكت جيت كتبت غير لي سيناتور مفهوم. وبالنسبه لاتريبي يعني درت غير ديكلاراسيون ديال لاتريبي هو اوتوماتيكمون كيجينيريها لو كومبيلاتور. داكشي علاش نكتفيو حنايا غير بهادشي يعني ديكلاراسيون ديال لي سيناتور والكومبيلاتور هو غادي يجينيري ديك ابستراكت وبابليك. الاوردر ديالهم ماشي مهم كما غادي نشوفو في الديمونستراسيون مفهوم. هذا باختصار.